عبرت هنايا يطرو وربع ديال الماء غير من الروبيني. غادي ندير بيضه، نص كاس ديال الزيت النباتيه، تقريبا واحد 100 مليلتر، شوية ديال الكمون، هنايا نص معلقه، معلقه صغيرة ديال الملحة تكون ممسوحه. نخلط واحد شويه. يمكن لكم ديروا هادشي في ال mixeur ديال اليد اللي كديروا به العصير ولا ال bras mixeur. وهنايا درت زلافه bombée ديال الطحين ديال الحمص اللي كيتشرى هكا ولا عند العطار كيطحنوا لكم. وزنتها لقيت فيها 230 مليلتر. الفران ديال الضو كيطيب من الفوق ومن التحت، كنسخنو من قبل على 200 درجه. خذوا اي طبسيل كيدخل الفران، دهنوه بزويته باش ما يلصقلكمش كاران. خذوا شي صفايه هي باش تكبوا، باش ما يبقى لكمش هكا ديك الكريات اللي كيبقاو متكلين. غادي ندخلو يطيب في الفران، كياخذ تقريبا واحد 40 دقيقه. حتى خليته دفا واحد شويه، وغادي نقطع لكم تشوفوا من الداخل كيفاش كيجي وما تيجيش ناشف. واحسن حاجة باش تقدموها هي ديروه في الساندويتشات. نديروه في واحد الخبيز بحال هكذا، شوية ديال السودانية اللي كيبغي الحار، شوية ديال الكمون، وبالصحه والراحه. ونتلاقى بكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.